يا هلا ويا مرحبا بكم بقناتكم تركيا بعيوني وكلكم أخليكم بعيوني. اليوم طبعا كان الهواء كلش عالي، وهذه لوزي دا أروح للماركت ولحقتني تختل على شنو ما ألزمها وأرجعها للبيت. لحقني وتظل واقفت لي بباب الماركت، بس شنو خلقها طويل، تمشي على كيفها وشوف الشمشم وتدوخني. فايش راح اسوي؟ راح ارجعها للبيت وارجع اروح من الشارع الثاني للماركت. امس يلا على البيت، يلا يلا تعاي دل الماركت تروح تركض قبلي. تعرف لان شنو يوميا تروح وياي. انا يمكن باليوم مرتين اروح للماركت، كل ساعة انسى شغلة وارد اروح اجيبها نوبة اللوخ. اليوم هو يوم الأحد المصادف 28/12 سنة 2025، وسعر صرف $100 ب4282 ليرة تركي. اليوم شوية دولار ارتفع، بس الماركت مسوي تخفيضات. خلي نشوف ب16 دولار ايش راح أقدر أشتري. $16 يعني 800 ليرة تعادل تركي. فدخلنا هنايا لهذا الماركت البيم، هذا موجود من عنده بجميع الولايات التركية، وعلى طول يسوي تخفيضات. فاليوم مسوي والبارحة مسوي، يعني تقريبا 3 4 أيام بالأسبوع هو يسوي تخفيضات. هذا الخل أنا أخذت من عنده ذاك اليوم فما راح أشتري. وهنايا هذا البرغل، وهذه كله اللي مكتوب بالأحمر يعني إنه مسوين عليه تخفيض. وهذه العروض والأشياء المناسبة هنايا كلها يجيبوها مالت غسيل، وكلها نوعيات طبعا زينة، يعني أبدا ما تشكو من أي نقص. يعني أنا مرات أستغرب من يقولون المسواق بتركيا صار غالي، يعني هو أبدا مو غالي قياسا لارتفاع الدولار، مو غالي. فموجود هنا شغلاتهم كلش حلوة. الغالي هو الإيجار مثل ما قلت لكم. الله شوف شلون هذه عبالي صناعية طلعت طبيعية. يخبل هذا الورد شلون عجبني. ما أدري أنا كلش عجبني، مشيت شوية وبعدين رجعت عليه قلت راح أشتري يمكن هذه. تخبل شوف شلون نبتة شلون ورد. هذا ترى ورد حقيقي مو صناعي. وانتم الورد يا بعد روحي وحوصلتي، اللي ما مشترك خليه يشترك بالقناة يا بعد عمري، وحياكم الله. خلونا أحبكم يا قلبي. وهذا هم البسكت هم مسوين عليه تخفيض، وهذه النساتل كلها مسوين عليها تخفيض. اليوم صورت لكم أو سجلت لكم الصوت بهذا الفيديو بدون مايك. ما أعرف وين خليت المايك، فتعاجزت أقوم أدور عليه. يلا أكيد الصوت واضح. فهذولي هنايا كلهم بالأحمر، كل هذا الرف عروض. جماعة تركيا انتهزوا الفرصة واشتروا من هذه العروض، والدنيا شتاء والهواء بارد، جايتنا موجة برد. فراح اخذ هذا المايونيز بيدهن هالمرة، راح اخذ كامل الدسم والدهونة على ابو الرجيم لابو خيره. احنا منا ضاربتنا الفيروسات، منا شو اسمه، منا انه بنسوي الرجيم عليه ما نعشتو. خلينا نجي هنا نشوف هذا الدجاج. راح اخذ 3 دجاجات، هاي وحدة هاي 2. انا شنو استنقيهن اذا اشوف ديش الدجاجة والجناحين مزورقة ما اشتريهم. لا ادور لي دجاجة زينة يكون ما بيها زراق. شوفوا لا مجمد ولا ابد وتازة، وبعد بيه تاريخ 10 ايام يلا يخلص. احنا منا ال10 ايام، منا 3 ايام نقضيهن، يا 10 ايام يا دنيا. فراح اخذ هذين الدجاج. مسوين هذا العرض الكيلو ب69 ليرة، يعني شنو بلاش. يطلع اظنه بالعراقي ب2000 2000 وشوية، وكله جديد.
فراح أخليهم هناي المسواق، ما جبت عربانة، يلا خليهم بالسلع، وشنو أنا ما جبت عربانة من الباب، قلت حتى ما أسوق. وداني شنو ردت أشتري معجون وأشتري بطل زيت زيتون، بعدين سوقت ونسيت هذن اللي أنا جاية على مودهن. وهذا طبعا الشراب القوقازي أصله، شو اسمه والله نسيته، الكefir، هذا كلش بيه فوائد، هذاك اللي لونه بالأبيض. وهذا اللي باللون القهوائي البني، هذا طبعا حليب بالشوكولاتة، طعمه كلش طيب. والكefir أنصحكم بيه للي عنده قولون عصبي ونقص بالبكتيريا، فخليه يستعمل قلاص الصبح وقلاص بالليل، بس لا يبقي هواي بالثلاجة، يعني لازم 3 أيام ويخلصه يقضي. وهذا الزنجبيل، هذا راح أشتري من هذه كلش طيبة، هذا التوت الأزرق كلش طيب وسعره رخيص، همين مو غالي ومفيد يعني للصحة، هم راح أخذ لي واحد. فدا نفترض أشوف على قد الفلوس اللي موجودة عندي راح أشتري مواد. وهنا مسوين تخفيضات على مواد الغسيل، ومسوين تخفيضات على البيض، والبيض خلص. البيض كان 139 ليرة تركي. وهاي غريضاتي هسه موجودات بالسلة. وهنايا همينة اجيت خلي اشوف والله شكو مسوين هم هنا تخفيضات على هذا همينة الدجاج، مو الصدر لا، هذا اللي فراح اشتري من هاي الكبدة، هن ضالات 2. تعالن خل اطبخ جن احمس جن حمس بالطاوة. فالاسعار يعني مناسبة نوعا ما زينة. والجو بصراحة يعني بعض الولايات 3/4 صارت كلها ثلج، فالأجواء صارت باردة. وتقريبا تركيا يعني 3/4 فلاونزا، والعالم كلها فلاونزا، والحمد لله رب العالمين، وأجر وعافية إن شاء الله. وهذا عليكم بالكاكيك، هذا شوفوا، هذا أحسن دواء، الزعتر البري اسمه الكاكيك، مكتوب عليه هذا للي يقح. طبعا أنا رحت للطبيب وما استفاديت، لزمتني القحة، وبما أنه عندي خبرة بالأعشاب وهيك شي، فقلت خلي أخذ من عنده، وأخذت وجربته والحمد لله القحة هودت بنسبة 90%. وهسه راح أخذ من هاي البامية، طبعا عندي بامية بالمجمدة صغيرة ما يحبوها، فقالوا لي جيبي هذه البامية وياك، لأنه هذه البامية الطويلة يعني ما بها مواد مخاطية هواية، فهم يحبون ياكلون هيجي بامية. وهذه ضيعت السلة مالتي وهاي السلة بعد ما بيها مجال، يلا يكفي، خلي أشيل غريضاتي وأرجع بيهن للبيت، وكله فضل وخير ورحمة من الحميد المجيد. وإن شاء الله كلكم بصحة وخير، والله يرزقنا ويرزقكم، واللي ما مشترك بالقناة خليه يشترك. وإن شاء الله هذه إحنا دا نمر بنهاية الإنفلونزا، وإن شاء الله صحتنا بدأت تتحسن والحمد لله رب العالمين. وأشكركم وأشكر دعواتكم وأشكر كل واحد متابعني ويحبني. وهسه راح نروح للبيت والحمد لله. وإن شاء الله الفيديو قطيف نظيف، يا بعد روحي ومعلاقي. والغراض هسه أشوف لكم إياها مرة ثانية اللي اشتريتها. يعني هي إذا نقارنها بأيام قبل كم سنة، 16 دولار نجيب بيها فد 5 6 علاليق. هسه هذه الكبدة جبناها، وجبنا هذا المايونيز، واشتريت هذا همينة التوت الأزرق، واشترينا هذا كله ب18 دولار، 16 عفوا. واشترينا زبيب، واشتريت 3 دجاج وهذا الزبيب، واشتريت تقريبا 3 كيلوات برتقال. هذني اللي اشتريتهم، وسلامتكم وعلينا وعليكم ومليون عافية. أشوفكم بخير.